السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. رجعت لكم بعد غياب جد جد طويل، والله توحشتكم بزاف، ليكم وحشة كبيرة جدا جدا جدا. رجعت لكم وما جيتش بيديا فارغين. نبالي كامل راكم تخموا في قنادر العيد ولا القنادر اللي تلبسوهم في سهرات رمضان والعرضات. جبت لكم تشكيلتي، تشكيلة espace familial لرمضان وعيد 2026. نبدا لكم بموديل الاول خلاص اللي فات قبل هذا. هذا الموديل جاي قطيفه، les côtés جايين بالسفيفه ولا بال galon تاع فتله حره. الموديل هذا دار 690، فيه 4 couleurs، فيه ال marron، ال bordeaux، ال vert وال noir. ال marron راهو قليل بزاف، حطيت لكم برك تشوفوا الموديل. اللي تحب تكموندي راهي تكموندي les 3 couleurs الباقيين فقط. الاسعار و les détails كامل تلقاهم في الموقع. الموقع تاعي راهو اسفل الفيديو في صندوق الوصف، ونزيد نخليه لكم في التعليقات. اللي تحب تتواصل معايا نزيد نخلي لها رقم الهاتف، راهو ثاني في صندوق الوصف في التعليقات ايضا، وراني نخليه لكم ايضا في صندوق الوصف. الموديل الثاني اللي جاي سواغ، نهضروا ساعة على هذا من بعد نهضروا على الثاني. هذا دار 890، راهو perlage حر برا وخيط، وجاي بالطرز من تحت. les manches كيما راكم شايفينهم ب la mousseline والقطيفه، يجيو 3 كار مايلين شوي للطول. فيه 4 couleurs، ال beige، ال bleu pétrole، vert émeraude، وفيه ثاني ال rouge brique. الموديل اللي قبل هذا كان طرز وال perlage حبات حبيبات برك مدايرين. نجيو الموديل هذا الجميل جدا اللي فيه اللمسة تاعنا، ديما نحبوا نديرو لكم حاجة unique كيما هذا الموديل تصميمي. راهو perlage حر برا وخيط. كيما على بالكم البرا والخيط راهي حاجة عندها شان وقيمه، مهما طال الزمن ما راحش تدي موضة، لانه القندوره الجزائرية تبقى طبعا ديما بالطابع تاعها التراثي والاناقه والجمال فيها. الموديل هذا دار 1120، perlage جاي في les manches. les manches راهم ب la doublure من داخل بالساطا، حاجة bien bien finie، تقعد لك كيما قلت تفوتي بها مناسبات كامل والعياد كامل. الموديل اللي بعده موديل اللي جاي بالريشات، هذا فيه 4 couleurs، هو ثاني فيه البوردو، فيه ال bleu nuit، وفيه ال vert émeraude، وفيه ال noir. شوفوا ال noir تاعو، يعني ما شاء الله حاجة تحفه، حاجة unique كما راكم شايفين. هو ثاني دار 1120. les tailles رانا نوفرو من 36 حتى 48، وطبعا كي نزيدو la taille اكثر نزيدو القماش، نزيدو سعر القماش، نزيدو 60,000. اذا هذه la vidéo تاعي، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. كملوا les modèles كامل اللي بقاو كامل راهم perlage حر برا وخيط، كاينين تاع تشكيله العيد اللي حطيتهم هذه المرة، وكاينين تاع تشكيله الشتاء حطيتهم في نوفمبر. كملوا وتشوفوا الاسعار في الموقع، فوتوا للموقع، فيريفيو كامل وش فيه. كش ما فهمتوش بعثوا لي بالواتساب ولا روحوا لصفحتي على الانستغرام نجاوب فيها. الفيسبوك اعتذر ديما يبلوكي لي من كثرة les messages، ما نقدرش نجاوبكم في الفيسبوك. اذا جاوبت 10 في النهار ما نقدرش نزيد اكثر لانه يبلوكي من كثرة الرسائل. اذا تقدروا تروحوا لي الواتساب، تيليجرام، ولا تروحوا للانستغرام يكون افضل. اذا هذا واش كنت حابة نقول لكم كامل كامل، وحبيت نطلع عليكم ونقول لكم ليكم وحشة كبيرة. راني نستناكم في التعليقات، راني نقرا تعليقاتكم كامل كامل، حتى كي كنت ما نبارطاجيش معكم تعليقات كانت توصلني في les vidéos كامل ما شاء الله. نشكركم بزاف بزاف، دمتم اوفياء. نخليكم انا دركا ونتلقاو ان شاء الله في فيديو قادمة ان شاء الله، بفيديوهات مليئة بالجمال كهذا الفيديو. وانا ما عليا دركا غير نقول لكم دمتم في رعاية الله. السلام عليكم.